صباح الخير على كل الناس الحلوة. احنا اللي بنصبح ونمسي بالكبروس الاصلي من مصر من عند الحاج رمضان عبيه وذكرهم رعد. رعد بطل مصر والكبروس الاصلي النظيف اهو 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 كبروس الاصلي اهو كبروس الاصلي اهو ده الكبروس الاصلي اللي عنده من ده اللي عنده من ده كذاب اللي عنده من ده كذاب حدش بيجيب الحلو ده الا الحاج رمضان عبيد ماشي عزيزي على الاكل خش يا رعد على الاكل خش يا رعد على الاكل Mm-hmm.